والجو شتى أعلم أن الشعر في أيدي أمينة لو جمال الموناليزا ما تأتى الشعر أجمل بعين متابعينا برسمه في ريشة اليونارد حتى يصبح أجمل لوحة فيها المدينة برد باريس يركني بمقهى حزين ومدري أسباب ركني برد ولا حزن منها شاهد بعيني موكب العابرين من ترنح بكأس ومن يدخن ومن يرسمون بيديهم لوحة العاشقين كن بالأرض غير أقدامهم موطن ومن بجور الليالي صاروا مشردين في لحنهم بكاء وفي بكاهم لحن والعرب في شوارعها تشين وتزين من أقاصي بلاد الشام لين اليمن يعزفون السرور ويعزفون الأنين من يدور دلعه ومن يدور وطن ويبرد الشاي وأنا أتأمل الناس لين جات مهرة جمال ما عليها رسم ترجع المقفيين وتذهل المقبلين وافتحت باب مقهى وباب قلب يحن وذكرتني بمن راحت مع الراحلين نفس ذاك القوام ونفس ذاك الحسن ورحت أبحر بنظرتها في بحر الحنين وغرقتني بصوت هادي ومتزن قالت إيش فيك؟ قلت إيش فيه من هو وين؟ شارب من شيء؟ قلت آفا وحاشا ولن قالت تشوف؟ قلت أشوف هالنادي ورحت مدري دفعت أو ما دفعت الثمن ولا غيركم رشة نحن نشري علوم الكرم والمراجل كاش إذا غيرنا حافظ على فلسه وخشة وإذا رجلكم عش راهي ومنه عاش ترى رجلنا مثل الصقر بالسماء عشة وإذا طفلكم في غرفته عن ضيوفك داش وياخذ سلومه من محطاته ودشه نحن طفلنا يرحب بضيفه بقوته جاش وسط مجلس ما فيه رجل ردية دشه يدشه غنية القوم ويدشه الفراش وصوت القهاوي يطرد البخل ويكشه وسنام القعود تقول كنا طريحة فراش ولو كل يوم نقدمه يعتبر طشة ولا نقفل البيبان ونكبر الأحواش تلاقي بوجه بيوتنا فرحة وبشة ومحن نطرب ونضحك على طاش يا ما طاش نشوش القول ذاك غده وذا عشة ونطبع بكارب خشمها شمتنا وخراش وقوم غزونا نجعل عظامهم هشة ونتكبر وشاف الصقر يشبه الخفاش نعلمه ونعلم من بمدحته غشة مو كل رجل المدة يدينكم شواش ومو كل رجل تقول له كلمها ومشه رجال تشوفوا بروسهم محزمة ورشاش ورجال تشوفوا بروسهم لحية وكش الله كفو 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 كفو